الله وبركاته. Donc jusqu'à maintenant كنا كنافيغيو بدي routes qui sont plus ou moins statiques. تلاحظ to do's, contact us, about us, vous voyez. Donc en fait en gros c'était des routes les statiques معروفة سميتها, mais des fois on a vraiment besoin باش نصيفطو واحد l'ID. Vous voyez ce que je veux dire. Et donc ما نقدرش نكريو واحد la route زعما بحال مثلا هنا مغاديش نقدر انا نكري روت غير هكذا. je peux pas faire comme ça انا en fait حيت il se peut يكون عندي مثلا 3000 éléments, يقدر يكون عندي ما نعرف 1 million de to do's etc. donc du coup كتدخل لنا واحد القضيه اللي هي دو بوين والسميه اللي بغيتي. دونك انا غنسميها هنا اي دي, نقدر نسميها حاجه اخرى, نقدر نسميها كي, نقدر نسميها فاليو, المهم اللي بغيتي تسميها سميها اون فيت. غير دير لي انا هاد دو بوين كتعني ان هاد الشيء راه غيكون ديناميك. داكوغ, انا ندير دو بوين اي دي. دونك بور ريوسير هاد التوتو ديالي غنجي لهنا ياك, وغادي ندير غادي ندير واحد القضيه, غادي ندير راوتر لينك ياك, وغادي نقول ليه هنا شنو غادي نقول ليه. غادي نقول ليه تو سامبلومون تو دوز ياك, وغادي نقول ليه لايدي اللي هو selected IT. هنا خصني ندير هكا اوف selected to do point name. دونك هنا إلا جينا شفنا درنا تو دوز, ولكن فين بغيناه يمشي؟ بغينا يمشي لهاد تو دو, هاد الكومبوزون تو دو. داكوغ, دونك نقول ليه الا مشيتي لهاد اليو ار ال ها شنو غتافيشي ليا. دونك خصو يافيشي ليا هذا. اوكي دونك بلاتي نحيدو هادشي غادي نرجعو لهنا. دونك قلنا ليه جو تو هنا, مي هنا لاحظتو كنا كنتسناو واحد الانبوت. اوكي دابا ما غاديش نبقاو نتسناو انبوت pour la simple raison que بغيت انا نريكوبيري لايدي implement on init هاك. هنا غادي نكريو ان بتي سيرفيس get to do, غنصيفطو ليه اي دي اللي هو نمبر, وغنقولو ليه شوف const to do راها شنو, عبارة على to do و لو تيب ديالها to do. وبغيتك انايا في هاد 10 to do's دير ليا find, وغنصيفط ليه واحد البريديكا نقول ليه شنو غادي تلقى. هنايا بحال عندي لا ليست ديال تودوز, هنا تودوز تقدر في الاولى تكون هادي, من بعد هادي, من بعد هادي, ونقول ليه امتى تحبس ملي يكون تودو ديال بوين اي دي ايت ايغال لهاد لايدي اللي صيفط لك انا اللي هو هذا. اون فوا كو سي بون ريتيرن تودو. داكوغ مزيان. هذا نديرو هنا نديرو هنا تو دوز تو دو لو تيب تو دو. مزيان. هنا عندهم لو ميم تيب, دونك غندير لها فاوند تو دو. اي بغيتو متبقاش تكثروا عليكم, المهم حنا دابا في اون فاز دابرونتيساج, مبغيتش تكثروا عليكم داكشي ديال لي تيب. دونك فوالا, ولا بليتو صراحه السميه من الاحسن انا ندير فاوند تو دو
وهنا نديرو تودو دونك تودو اللي غنلقاو اللي عندو داك لايدي اللي بغينا حنا. دونك هنا سافا نو بيرميتر باش نلقاو التودو اللي بغينا. مثلا في لوكا ديال لايدي 2 راه يرجع ليا التودو كامل. اوكي جوستومون هادشي اللي بغينا. اي دوكو انا هنا اش غادي ندير؟ خاصني ديجا ندير هنا تودو راه دو تيب تودو، وهنا نقول ليه 10 بوان تودو est égal 10 بوان ونمشي نانجيكتي سيرفيس دونك هنا نانجيكتي تودو سيرفيس اوكي تودو وخصني نعطي لايدي. دابا انا لايدي ما عارفوش دونك خاصني اموي باش نركب بور لانستون نديرو واحد. اوكي بور لانستون نديرو واحد مزيان. باغ كونطخ عندنا ان بتي بروبليم. cannot read. اوكي مزيان. هنا غلطت باردون خصني ندير هكا. فوالا الا لاحظتو دابا كان كنكليكي على وحده من هادو كيمشي ترافريشيتو. دونك هنا باش نقادو المشكل هنا كان هذا ارشيف نحيدو. اي دايوغ كان واحد ديبيغر تا هو نحيدو هنا. اجي نشوفو دابا نورمالمون غادي يخص يافيشي ليا الاول. كاين ان بروبليم مزيان تودوز وي جوستومون مزيان هاد لو بتي سوسي وقع حيت اون فيت هذا هو اللي كنا هضرنا عليه في من قبل. هنا كيمشي كيدير غولاتيف بارابور لشنو بارابور البلاصه فين كاين حنا. دونك خصنا نقولو سلاش نقولو يبدا من الاول. داكوغ هنا هكذا فوالا مزيان. شتو ها هو دابا بور لانستون ها خدام. هاهي شنو افيشي ليا ان هنا افيشي ليا ان. دابا خصو افيشي ليا دو مي لافيشاج مازال بيان سور ما خدامش كوم انا جو لو. نشوفو هذيك الحلقه الجايه. دونك نتمنى تكون بانت لكم الفكره. ان فيت غاردي على ليسبري كو باش دوز واحد لايدي ولا شي حاجه سي كوم سا كون في. وبغيتكم عاوتاني تردوا البال لانني دابا زدت هادو حيت علاش حيت هذا عندي ديناميك. سينون في ان كا قبل مثلا ملي كنا كنبغيو في دي كا سامبل اش كنا كنديرو دومون حيدتو. دونك في لو كا الاخر عادي كنا كنديرو راوتر لينك وكنقول ليه تولوز فهمتي صافي. كنت ندير ليه غير هكا تودوز ولا كنقول ليه كونتاكتاس. اما دابا مثلا او سينو نقدر اون فيت نقدر ندير هكا مي فهمتي. جو تروف كو سي بوكو الا كفاد لو كا سامبل. باغ كونطخ بيسكو دابا عندي شي حاجه لي ديناميك دونك انا جو سوي ان بو فورسي باش انني ندير هكا. وكنصيفط ليه ديك لايدي ديالي راه كيجي من البوان تي اس. اوكي دونك نتمنى تكون بانت لكم الفكره. الا عندكم دي كيسيون نيزيتي با والله يسخر في امان الله.